شعر مال نامت الشعر السيوف ليلا والليل نيام، هذا ما شو اسمه، شبيه هذا. هو نفسه. شعر بالعباد. يلا يا جماعة، كبسوا share البث حتى أبلش وياكم بالقطعة الموجودة. اعطوني ورقة وقلم. محبس تايجر، يا قياس رايدة محبس تايجر. جبناكم اليوم. هاي الدقة وياها. محبس تايجر يا قياس قلبي، بس ادري تريدين محبس تايجر، بس يا قياس. يلا يا جماعة، شلون سعر اليوم؟ اليوم المثقال 815، أنا مثبتة فوق بصف الرقم. أي قطعة حبيتيها تاخذي لها screen، تتواصلين ويانا، خدمة توصيل موجودة. يا جماعة، المثقال 815 والذهب في حالة صعود. سبائك إماراتي، سبائك إماراتي، ذهب لو فضة. عندي 44 غرام، التقييم والشراء داخل المحل. بنات، شوفوا لي جمال هذه القطعة. هذه كلها ذهب؟ لا، ما متوفرة عندي، ما اعرف القياس، بس شنو ال design اللي عندكم؟ راح اشوفك الموديلات الموجودة. وين محابس التايجر؟ هذا اللي عرفت من ذاك اليوم، يعني هذا. صدق هاي شنو صار؟ كان واحد سارق. هاي ليش هيك؟ مال جهال هذا. هو مالتنا يمكن. وين؟ صح، شلون طلعت؟ هاي ليش هيك متواصلين؟ شنو لو شيء؟ هذا. ولا امريكي. عيوني، هذني صياغتهم 6000 على الغرام، كسر جام، بس ما تقولين كسر جام، قطعة نظيفة. خذي لها screen، فوتي على الواتساب، البنية راح تعطيش القياس والسعر. بنات، خواتم تايجر صياغتها 6000 فقط، عيار ذهب 21. منو تريدهم؟ اليوم المثقال 815 والذهب في حالة صعود. خذي لهم screen، البنية راح تقول لك باقي تفاصيل وزن وسعر والقياس. مساء الخير والعافية على الجميع. شلون هو شرح؟ بيش أنا بس راح أقول الوزن والسعر. السادة 5 غرامات و620، سعره شقد؟ 950,000، سعره 950,000. اليوم الغرام بدون صياغة، الذهب صاعد طبعا وراح يصعد. هذني همينة بالعرض، تمام. يلا، جبت لكم اساور متحركة فرفشة، صياغتها 6000 فقط، اوزان حلوة بنات. هذا سعره 950. اليوم الغرام بدون صياغة 163، ويا الصياغة 169. بنات، هذا التايجر. بالنسبة للقطعة الثانية وزنها 10 غرامات و530، سعرها 1,780,000، 1,780,000. منو تاخذ هذا خاتم التايجر؟ وعليكم السلام. صياغته 6000 فقط، 1,780,000. وعليكم السلام. يلا، راح ابلش وياكم باساور الفرفشه. هذا كسر جام. شوفوا لي الوزن مال هذا الاسوار الفرفشه، صياغته 6000 بس. بس تشوفون النظافه ما تقولون هذا مستخدم، مستحيل. 12 غرام و400، سعره 2,095,000، 2,095,000. 12 غرام و400، هذا الاسوار الفرفشه بنات، صياغته 6000، 2,095,000. خذي له screen، فوتي على الواتساب، حزي. الذهب في صعود، يعني حاليا ايش قد سعر الغرام؟ بدون صياغه 163، ويا صياغه 169. الذهب في صعود. الشراء والتقييم زهره داخل المحل. بنات، سعر الاسوار الفرفشه 2,095,000. التايجر اللي عرفتيه لبسيه. كيف يعني تحكي بالشنو؟ عيوني، هذا سوار فرفشه 2,095,000. هذا سوار فرفشه 2,095,000، 12 غرام و400. هذا اللي انا لابسته ايش قد وزنه؟ طبعا هذا ما بي نابض، ذهب صافي. انحجز هذا. انحجز بالعافية للي حزته. تمام عيوني، ورقم. فتحي بس سحبيه. بالعافية اللي حزته. بنات، عندي نفس ال design غير اساور تيفاني موجوده. ممكن اشوف ال tiger؟ عطينا الاسعار بالشنو؟ باليورو؟ لا، بيش الغرام اليوم؟ اليوم الغرام بدون صياغة 163، ويا الصياغة 169. بنات، هذا ال tiger طبعا قياسهم كبير. ام حسين، اخذي لهم screen لين طبوا يسالون عليهم، طبوا يسالون عليهم. اللي تحجزهم بالعافيه، صياغتهم 6000. يلا، اللي رادت نفس السوار اللي اني لابسته، هذاك انباع، بالعافية للي اخذته. توفر عندي هذا الثاني، 21 غرام و960، 21 غرام و900. عيوني، هذا وزنه 42 غرام و308، سعره 7000. طبعا هذا هم ما بي نابض، ذهب صافي ثابت. لبسي لي اياه. طبعا هذا راح يلبس قياس ايد كبيره، يعني 8. شنو عندكم سوارات فرفشه؟ هسه عرضت واحد، راح ارجع اعرض البقيه. بنات، هذا يلبس ايد خشنه، يعني 68 70، ما بي spring، ذهب صافي، وزنه 21 غرام و960، صياغته 6000، 3,710,000. بنات، سعره 3,710,000، صياغته 6000. منو تاخذه؟ بقفلين عملي، لبس 24 ساعة. هذا قفل أول وهذا القفل الثاني. سعره راح يكون 3,710,000. محابس ال tiger هذني مليونين بالاورو. هي شنو هي عملة الاورو؟ اورو شنو هي عملة؟ هي كاتبة اورو. حبيبتي، باليورو ما نتعامل ولا بالدولار. ولا دولار ولا. 5 غرامات و620، هذا سعره 950,000. بنات، سعره 950,000. هذا أول واحد ال tiger، وال tiger مي آرو، يصدق مي آرو. 10 غرامات و530، هذا سعره 1,780,000، 1,780,000. خذي له screen، بالعافية اللي تاخذهم. طبعا طبوا يسالون عليها وين تلقون محابس tiger ايطاليه، صياغتها 6000. عيوني، قيمة بالاورو ما نتعامل بها، ولا يورو ولا دولار. اريد سوار عملي ب 750. تمام، tiger كامل بس ميداليه. بنات، شوفوا لي هذا السوار الفرفشه ايش قد وزنه؟ 4 غرامات و980، هذا قطعية مالته 35، سعره 850,000. بنات، سعر هذا السوار فرفشة 850,000. خارطة العراق، أم جعفر، إذا عرضها قدامك حزيها على سعرها وعلى وزن. إذا تحزيها حتى ننزلها. ليش اندار وجيبة وهاي؟ ما نبيع العراق، الوطن ما نبيعه. بنات، سوار فرفشة سعره ايش قد؟ سعره 850,000، 850,000 هذا السوار الفرفشة. أريد محبس 3 غرامات، يا قياس تلبسين؟ فوتي على admin. اليوم لا، مو براحتك، مو اذا تحزيها حتى هسه اندار واخليها ويا العروض. اذا ما تحزيها، ليش دا اندار ودا اجيبها وبالاخير تقولي لي لا ما اريدها، اريد غيرها؟ لان اني هنا موظفين، يعني احنا هنا بس اللي قدامنا. 6 غرامات ايش قد السعر؟ ما اقيم اني، القى عندي اشتراكي اطفال 100. لا، اليوم الغرام بدون، يوم الجمعة كنت يمكم، يا اهلا وسهلا. الغرام بدون صياغة 163. تمام عيوني، اريد سوار حق مليونين اذا ممكن، سعر المثقال 815. شوفي، هذه مو من ضمن العروض. تمام، فراح احسبها هسه من الاخير، بس هي مو من ضمن العروض. بنات، بوزن 4 غرامات و7 سنت، سعرها ايش قد؟ 740,000، بس 740,000. تراكي حمصة موجودة، ميدالية تنين لا والله ما عندنا. السوار اللي لابسته 3 ملايين و عندي حبيبه حتى اخذ لي قلادة هيك. لا عادي، مو شرط، هو ذهب. اخذ لك زينة وخزينه. هذا لما 740 ألف، 4 غرامات و7 سنت. شنو سعر السوار؟ ايش قد وزنه؟ 21 غرام و960، سعره 3,710,000. تراجي حمصه موجوده، تواصلي ويا ال admin. 3,710,000. يلا نكمل بالاساور الفرفشه. شوفوا لي جمال هذا السوار الفرفشه، ايش قد سعره؟ 7 و180 وزنه، سعره 1,000,215. شوفينا ايش قد المثقال اليوم؟ 815. التراجي مو يمي، بس بالجديد، وما اقدر اعرضهن. عين جمانه موجوده، موجودة بس بالجديد. تواصلي ويا ال admin على الواتساب وتدللين. بنات، سعر السوار الفرفشه 1,000,215. ايش قد وزنه؟ 7 غرامات و180. شنو اسم صبغة شعري؟ هو هذا شعري، لونه طبيعي. بنات، اسوار فرفشه ايش قد سعره؟ عندكم خارطة عراق ما بيها علم؟ لا والله ما موجودة. 1,000,215 هذا الاسوار الفرفشة، 7 غرامات و180. مستحيل تلقين هيجي وزن بالاساور الفرفشة، وسعره 1,000,215. العراق انباع. جبت لكم اليوم تحفة، مو تحفة لا، شوفوا جمالها بنات. هذا ملوي، هذا ملوي، ملوي اسلامي، تمام؟ صياغته. يقول عبالي 3000 الكيلو. لا. بس صيح البنية 6000 6000. ما ادري كسر جام هذا. شوفوا رجع هذا خطيه رجع، يعني هذا ما شاء الله بعدال. بيش المثقال اليوم؟ 815. شوفي منا منا حاطين. هذا ما بي نابض. هذا السوار شكله غريب وحلو، يعني مكان ما تشترين قطعتين انت ماخذه قطعه واحده، وامانه عبالكم مكان ثلاث قطع. كلش حلو، صياغته 6000. ايش قد وزنه؟ 42 غرام و380. سعره ايش قد؟ 7,000,165. سعره 7,000,165 بنات، صياغته 6000 على الغرام. ما بي نابض، ثابت، حلو، قفلين، عملي، لبس 24 ساعة. تشوفون النظافة مالته، وكل صياغته 6000. زين، وعليكم السلام. شوفوا لي جمال هذا السوار، كارتير، عقد، سوار، شنو رايده قلبي؟ بنات، هذا ملوي، ما بي spring، كلش حلو. هذا طبعا جديد، المثقال 815، مثبتة فوق، كلش حلو. سووا الاجور لين ذهب. السوار اللي لابسته وزنه 42 غرام و380، سعره 7,000,165. سعره 7,000,165. بنات، هذا ملوي واحد اسلامي. ايش قد صياغته؟ صياغته 6000. بس شوفوا لي النظافه، امانه هذا جديد، ترى جديد جديد، يعني هم يصعد، طبعا يصعد. الشاشة صاعده اصلا، البارحة فتحت الشاشه، ما شاء الله ذهب دا يصعد، حاليا 815، جزء منها لل 25. بنات، ملوي اسلامي، design الايطالي، كلش حلو. هذا خليجي، design الايطالي. ايش قد وزنه؟ وزنه 60 غرام و250، صياغته 6000، 10,000,185، 10,000,185. هذا الملوي الاسلامي، بس شنو من جمال من تلبسيه، قطعة حلوة ولبس 24 ساعة. اريد محبس كباري، تواصلوا ويا ال admin، راح يشوفك الموديلات الموجودة. انا محابس ما موجودة يمي. بنات، سعر الملوي 10,000,185. حبيتيه تاخذي له screen، بالعافية اللي يتحزه. موديله ما يروح، وملوي قطعة واحدة، كلش حلو. ابد ما يفيدني. سوار رجالي على قد 2.5 مليون، شنو عندك موديلات؟ مبدئيا هو الكارتير يلبس رجالي نسائي، الكارتير ينلبس نسائي رجالي. عندي رولكس، من يريد رولكس؟ هذا ذهب عيار 21. من يريد رولكس؟ صياغته 6000. رولكس ايطالي. اللي راد اسوار رجالي رولكس، هو يرهم نسائي رجالي. ايش قد وزنه؟ 14 غرام و600، صياغته 6000، 2,400,000، 2,470,000، 2,470,000. هذا رولكس، رولكس الايطالي. اختي الغالية، ممكن اعرف ذهب يصعد لو ينزل؟ والله يا عيني البارحة كانوا موظفيني بالامس، اليوم بطلت، ما ادري. هو ذهب في صعود. 42 غرام و380. اللي لابسته 7,165,000، اللي لابسته 7,165,000، صياغته 6000. يلا من يريد هذا سوار رولكس صياغته 6000، نسائي رجالي، نسائي رجالي. منو ياخذ الرولكس؟ وزنه 14 غرام و600. قديش بالدولار؟ ما نتعامل بالدولار بنات. سعره ايش قد؟ شوفوا سعره، مستحيل تلقين رولكس ايطالي صياغته 6000. سعره 2,470,000، 2,470,000. هذا كسر جام، انت شوفيه بس شوفيه، يعني هذا مبين كسر جام نظيف. عيار الذهب 21. وزن الملوي اللي لابسته شلون؟ اجور 6 وتدقين غرام 170. انا ادق الغرام 170. عيوني جزء انت متوهم، هو الغرام اليوم بدون صياغة 163، خلي وياها 6، 169، فانت شلون قاعد تحسب؟ بعد ماكو غير موديل. هسه راح اشوف بنات رولكس ايطالي صياغته 6000. شوفوني النظافة مالته كلش حلو. عقد موناكو ما متوفر عندي، بس كارتير. وزن الملوي لابسته 42 غرام و380. الرولكس 14 غرام و600. عيوني جوز انت متوهم. زين غير موديل اكو هذا الكارتير، هذا يرهم نسائي رجالي. ايش قد وزنه؟ 11 غرام و910. سعره 2,015,000، 2,015,000. كارتير متحرك نسائي رجالي كلش حلو، 11 غرام و910، 2,015,000. الذهب في صعود، فرصتكم تشترون ذهب صياغته ايش قد؟ 6000 فقط. يعني هسه هذا كل صياغته ايش قد؟ الذهب مالته 71,000. بيش المثقال؟ على قد 15 غرام. تمام. رولكس كم غرام بيش المثقال؟ 715. الرولكس 14 غرام و600، سعره 2,470,000. هذا الرولكس 2,470,000. تريدين رولكس تريدين كارتير، صياغتهم 6000 على الغرام. عيار الذهب 21. اخذوا له screen وبالعافيه للي يحجزهم. شنو اللي يشتري ذهب هسه؟ يخسر؟ استفاد لا طبعا. ما صعود عمي، صعود على الشاشة معي. هسه شوي حد يتحاسب. اي جوز بعد شوي وانا بالبث يقول لي ها تفضل. 800 وش قد؟ 3100. لا صدق. خلينا نلحق نعرض قبل ما يصعد سعر المثقال. يا جماعة أحب أذكركم المثقال 715، اللي يثبت هسه 800 العفو و15، اللي يثبت هسه على القطعة. تمام؟ لا أنا قادر على سوار وزن 15. اللي يثبت هسه على القطعة طبعا راح يضمن انه هو القطعة اخذها على 815 قبل ما نحدد. ايطالي ايش قد الصياغة؟ جديد لو مستخدم؟ حبي محبس التايجر ايش بيه؟ هذني محابس التايجر صياغتهم 6000. هذا بالعكس الخاتم التايجر. خذي لهم screen فوتي على الواتساب. هذا كسر جام حاله حال الجديد. تشوفون النظافة مالته؟ تشوفون النظافة مالته؟ يعني هسه هذا مبين مستخدم، لا مطعوج لا مكسور، الختم موجود بيه. لك حق من يوصل لك الطلب، اذا ما لقيت الختم ممكن ترجع القطعة. اكو سوار الايطالي رجالي عندكم منه؟ عيوني فوت على الواتساب، دز القطعة امي تقول صدق هاي الحلوة مو متزوجه؟ ان شاء الله راح اتزوج عن قريب. سلمنا على الحجية. والمستعمل ايش قد الفرق؟ هو هذا اصلا كسر جام، يعني حاله حال مستخدم بس نظيف، يعني صايغ ماخذه من صايغ، صياغته 6000. 13 غرام و580 سعر الكارتير 2,295,000. اسوار ليرات مفرفشه ما عندي والله بصراحه، ليرات. 2,295,000 هذا الكارتير بنات. كرديه؟ لا. كارتير سعره 2,295,000، صياغته 6000. الجديد الايطالي ايش قد صياغته؟ تعرفين بعد ايش قد وزنه؟ 13 غرام و580 وزنه. تعرفين الايطالي دائما صياغته تكون غالية لانه هو اصلا يجي علينا صياغته غاليه، تمام؟ فيعني اذا كلش كلش ايطالي، يعني شلون يقولوها، للعرفه وللولفه وهاي، من الاخير ممكن ينحسب صياغة 16 او 14. وعليكم السلام عيوني. تراجي ايطالية نفخ ايش قد وزنهم؟ 10 غرامات و980 بسعر 1,855,000. ما اقيم انا عيوني. بنات، تراجي ايطالي نفخ سعرهم 1,855,000. وعليكم السلام. ايش قد سعر المثقال؟ هاي بالطبلات الجوة. المثقال اليوم 815، واحتمال شوي لاخ يعني راح نحدث يصعد. سعر التراجي 1,855,000. الملوي اللي أنا لابسته هذا ما بينابض، سوار ثابت بوزن 42 غرام و380، صياغته 6000، 7 ملايين. حاليا ايش قد سعر المثقال؟ والله حاليا 815، بعد اذا صعد وحدثنا راح نتعامل بعد على التحديث الجديد. سعره 7,000,165، ما بي spring، كلش حلو، ذهب صافي. محبس رجبي موجود، سعره 7,165,000، 7,165,000، صياغته 6000. كلش حلو بالايد، هذا مكان سوارين اصلا. هذا قال مفروض اليوم ساعة وجاي. اذا انحجز بعد وراه. لحقت عليه، لحقت عذر. بنات، شوفوا لي وزن هذا الاسوار قياس الملوي، راح يلبس الحد قياس 66. ايش قد وزنه اللي بيدي؟ 42 غرام و380، 9 غرامات و240. هذا الاسوار فرفشه 1,560,000. من تريد اسوار فرفشه نزاكه 1,560,000، 9 غرامات و240، 9 غرامات و240. اسوار فرفشه اسلامي صياغته 6، 1,560,000. ميدالية مكتوب بيها ولسوف يعطيك ربك فترضى، وينها؟ انا عرضتها؟ فوتي على هذا من عيوني اذا لقيتيها مثلا صفحة من صفحاتنا. اللي بيدي لابسته لو اللي الاسوار الفرفشة، اي واحد منهم؟ اسوار الفرفشة 1,260,000، مليون، العفو، 1,560,000. اذا عندكم عرضي. لا، ما عندي والله. لابسته 7,165,000، وزنه 42 غرام و380، 7,165,000. سوار سعر الملوي نظيف طبعا، نظيف ما بي اي شيء، بس اشوفكم اياه. طبعا انا عندي مشكله، بيش المثقال اليوم؟ 815، مثبتة فوق. هذا تشوفون النظافة مالته بنات، قفله. عندي خمس مثاقيل، ايش قد يسوون؟ ما اقيم اني، كلش اعتذر، اي تقييم اني ما اقيم بالبث. عندك قطعه تجيبي لي اياها من هنا واشوفها. بنات، كارتير ثوابت ما بيهن spring، اريد تراجي وقلاده 1.5 مليون، تواصل ويا ال admin. محبس فيونكا ما متوفرة عندي. مبدئيا انا عندي تراجي، يعني شلون هسه هذه التراجي، شوفون النظافة مالتها بنات، يعني مستحيل تقولون هذه تراجي مستخدم من النظافة مالتها. بنات، ثوابت كارتير صياغتهم 6000، 23 غرام و310، 22 غرام و970، يعني وزنهم 46 غرام و280. صياغتهم ايش قد؟ صياغتهم 6000. ايش قد سعرهم؟ 7,825,000. سعرهم 7,825,000. هذني بنات الثوابت. تفضل يا عيوني، ذهب. 7,825,000. ثوابت كلش حلوات، بيهن قفلين عمليات، تقدرين تلبسيهن على مدار 24 ساعة. قطعتين صياغتهم 6000، ما بيهم spring. هذا قفل اول وهذا القفل الثاني، كلش حلوات، قفل الاول وقفل الثاني. ايش قد سعر التوصيل؟ اذا حسب محافظات 15، بغداد 10. شركة امنية تحافظ على الذهب. ايش قد وزنه؟ وزن شنو؟ اثنيناتهم وزنهم يرهمن على 7. لا والله، هي كل صياغتهم 6000. اذا ب7 لازم اقص من الذهب. تمام، وزنهم اثنيناتهم 23 غرام و310، 22 غرام 970، وزنهم 46 غرام و280 اثنيناتهم. هذا ذهب حقيقي، عيار الذهب 21. يرهم واحد. وعليكم السلام. حسبالي متي. لا، وين نهايتهم؟ هاي عيوني، هي صياغتهم 6000، مستحيل تلقون هيك نظافة صياغة 6. وزنهم 46 غرام و280 بسعر 7,000,985، 7,000,805. قلادة يا قلادة. سعرهم 7,000,825 اثنيناتهم بنات، صياغتهم 6000. شوفوا لي النظافة مالتهم، انا ما احكي بس شوفوا لي النظافة مالتهم، ما بيهم نابض، ذهب صافي، كلش حلوة، صياغتهم 6000. سعر المثقال اليوم 815. بش قد الشراء؟ شراء والتقييم داخل المحل. تريدون قلايد؟ راح اغرقكم قلايد، راح اشوفكم موديلات حلوة. خلونا هذني، خلونا هذني. وين هذا الاسوار؟ ايش قد وزنه؟ 7. اللي رادت اسوار 7 غرامات ناعم و180، 1,000,215. هذا الاسوار double زنجير. الو الو، ميداليات ما عندي. فما تغرقينا شنو؟ والله ما ادري منين فلوس، والله كنا ما عندنا فلوس. اسوار بقلاوه صياغته 6000، 7 غرامات و180، 1,215، 1,215. راح يكون double زنجيل، صياغته 6، 1,215. اللي رادت شي رفيع، سعره مناسب، جبت لك هذا همينه حلو هم ضخم وصياغته 6000. ايش قد حدث؟ نفس المثقال؟ شوف لي اللابسته 42 غرام و380، سعر ها 820. نغيره هنا. منى حسبي على 820 مثقال. صارنا ساعة نقول حجزوا ترى راح يصعد 820. يلا صار كامل الغرام ويا صياغة 170. يلا انت طامسة بالذهب؟ لا انا موظفة يعني. لا لا. بالصعود بسرعة تغيرون، طبعا بالنزول همينة بسرعة نغير، كلش طبيعي الموضوع. يلا صياغة 6000. اي شوفوا يعني هذا شخص هو رد عليك، ما يحتاج انه انا ارد عليك. يلا راح اكمل وياكم بالقلاده، صياغتها 6000. اللي سمعه يقول والله ما اكمل هذه، اعصرها هيك واخليها بجيبي. قلادة كارتير. طبعا هذا set كامل ويا سواره، ممكن تاخذين السوار واحدة او القردانه مال كارتير. صياغتهم 6000، 19 غرام و790، 45 غرام و8 سنت. وزنهم اثنيناتهم 64 غرام و870، صياغتهم 6000. عين 20. 11 مليون و30 الف. فوق 20. 11 مليون و30 الف اثنيناتهم سعرهم. حق 3 ملايين. هسه راح اشوف كامل، set كامل ما بي spring، كارتير، 11 مليون و30 الف. يما الذهب غالي ودا يصعد بعد همينه. ويا ابو المحل مسافر. قفل هذا. السوار وحده، السوار وحده 19 غرام و790، السوار وحده 3 ملايين و365، بس السوار 3 ملايين و365، صياغته 6000. يا جماعة ذهب في صعود، يعني إذا صعد شوية لا خمينا راح نحدث. فاللي أخذ فلوس، شنو؟ اللي طلب ذهب أخذ فلوس، اللي طلب ذهب من كان المثقال 815 بالعافية عليه. اللابسته السوار 42 غرام و380، حاليا سعره تغير 7,205,000، 7,205,000 صعد سعره. بنات شوفوا لي نظافة الذهب وانتم راح تحكمون ليش صياغته 6000. عرض قلادة حسبة مليونين، مليونين. نلقى قلادة حسبة مليونين، واحنا ما شاء الله الذهب يصعد ينزل، الناس الشغلات الناعمة تشتريها، يعني ما تبقى، بتنباع بسرعة. هذا ذهب عراقي؟ لا، ما نتعامل بالذهب العراقي، الذهب مالتنا كله خليجي، تركي، ايطالي. حاليا المثقال 820,000. بطلت ما اتزوج، والله ما حد يزوج. عندي هذه الفرفشه كلش حلوه، ذهب صافي، هي سبحه وهي قلاده بنفس الوقت، 10 غرامات و360، سعرها 1,765,000. وين مكان؟ عنواننا بغداد، البنوك، سوق الميثاق، اسم مجوهرات وسام. سعرها راح يكون 1,765,000. اريد سوار اسم، هذه الصياغة تجينا المحل. 1,765,000 حق 3 ملايين. راح اعرض هسه الموجودات يمي. راح ابلش لكم بالتيفاني ايطالي، قريبين علينا، يا اهلا وسهلا. بنات تيفاني ايطالي تقدرين تاخذينه هو والسوار لو بدون السوار، مثلا السوار واحدة. خلينا نحسب السوار 8 غرامات و610، سعره 1,465,000، 1,465,000. هذا السوار بس واحدة تيفاني، صياغته شقد؟ 6000. المثقال 820. سوار تيفاني ايطالي طوبات، كلش حلو باللبس 24 ساعة. كان اجيت اشتريت منكم وصل مع عميلتكم. لا عيوني، بس كان السوار اللي لابسته قبل سعره ما يتغير، كان وزنه 42 و380، قبل ما يتغير كان 7,165,000، كان 7,165,000. حاليا سعره صار 42 و380، حاليا سعره 7,205,000، 7,205,000. شوفوا شلون صعد، تشوفون شلون صعد ويا صعود الذهب. واذا صار بعد شوية لاخذ المثقال 825 هم راح يتغير سعره. فليش دائما نقول شخص يشتري ذهب هو زينة وخزينه؟ لانه انت مشتري ذهب راح تضمه يمك، تمام؟ صعد نزل انت فلوسك هنا. سعر المثقال الشراء والتقييم داخل المحل. بنات تيفاني ايطالي طوبات 28 غرام و3 سنت، سعره 4,765,000، 4,765,000. هذا التيفاني الطوبات الايطالي، صياغته 6000، 4,765,000. نفس اليوم هواي صعد، من الليل بعد صعد اكثر. حسوني، عندك قلاده قد 3 ملايين؟ اذا كلهن ثقال. شو عندك؟ سعر المثقال 820,000، 29 غرام و980، 5,100,000، 5,100,000، صياغته 6000. تيفاني قد هذا نفس الوزن. 29. 15. 28. ذيك همينة 6، مو رولكس؟ ايه، ثقيلة. ايش قد؟ السلام ورحمة الله. قد وزنها؟ ثقيلة. 29 هاي طلعت. اليوم المثقال 820. 30. 30، 5,100,000. هاي ترى وين؟ اي عيني، سلمونا سلمونا على المنصور. 820. 20. 20. وزن معود. وزن 30، مو 800، والله صار 830. 30 غرام ولا 130، صياغتها 6000، 5,125,000. شباحيه ما عندي هذا الوزن. بنات، شوفوا لي جمال هذه الرولكس، هي رولكس، هي فيرزاجي، هي تايجر، وصياغتها 6000. ايش قد سعرها؟ 5,125,000. هذه القلاده، اللي تريد قلاده على قد 3 ملايين تواصل ويا الاد من عيوني، والله ما موجودة عندي. خاتم رجالي ثقيل موجود، تواصل ويا الادمن على الواتساب. هسه الرقم ليش ما قاعد يتثبت؟ بنات، سعرها هذه الرولكس التايجر الفيرزاجي 5,125,000، صياغتها 6000 فقط على الغرام. كلش حلوة، باعوا جمالها بنات. طبعا قبل شوي انا عرضت سوار رولكس صياغته 6، راح ارجع اعرضه لكم. طبعا الرولكس، الكارتير، التيفاني كلها صياغتها 6000، حتى الموناكو الثابت توفر صياغته 6. وين الموناكو؟ صدق ببلاش، اذا على هذا الصعود اي شيء هسه راح تشتري راح تشوفه ببلاش بعدين. بنات، سوار مونوكو ثابت ايش قد وزنه؟ 18 غرام و880، سعره ايش قد؟ 3,210,000. ليش بش الغرام؟ الغرام ويا الصياغة 170. مونوكو ثابت 18 غرام و880، سعره 3,210,000. منو تاخذه هذا المونوكو الثابت؟ 3,210,000. مونوكو ثابت، ما بي نابض ولا spring، كلش حلو. صياغته ايش قد؟ 6. وعليكم السلام. سعره 3,210,000، 3,210,000. هذا سوار. ايش قد سعر الذهب اليوم؟ 820، والذهب في صعود. كارتير، طبعا هو كارتير، هو حصيره، شوفوا لي ضخامه مالته بنات، كلش حلو هذا باللبس، قطعه عملية لبس 24 ساعه. متوفر كارتير ب1,400,000. انا عندي واحد ناعم بس مو بهذا السعر امانه، يعني هذا انعم شيء، مناوي ينزل؟ لا، راح يصعد بعد، مو ينزل. 13,580. هذا 2,310,000، بس هذا الموجود عندي انعم، سعره 2,310,000، 13 غرام و580، صياغته 6000، بس هذا انعم شيء موجود. وعليكم السلام. سعره 2,310,000. نايمين لو قاعدين؟ قاعدين. 45 غرام و540، سعره ايش قد؟ 7,740,000. 7,740,000. كلش حلو هذا باللبس، وجماله والضخامة مالته باللبس. وصياغته ايش قد؟ صياغته 4000. كلش حلو. سعره ايش قد؟ 7,740,000. شباحيات ما متوفرة عندي قلبي، تواصل ويا ال admin على الواتساب، راح يشوفك الموديلات الموجودة. اي والله. يلا نرجع على الاساور الفرفشة اللي توفرت اليوم نعرضها. ميدالية عندكم؟ ميدالية تنين؟ تنين. ايه. عندنا هذا يشبه التنين. هذا خير. هذا تمساح. لا حي. 12 غرام و840، ما عندنا لا والله قلبي. سعره 2,000,000. متوفر عندكم كرسي جابر موجود 55 غرام و770. 2,000,000. هذا الاسوار الفرفشه 2,000,185، 2,000,185. كرسي جابر اللي عندي بس وزن 55 غرام. كرسي جابر انباع؟ والله معاه. صدق؟ انباع عيني كرسي جابر ما عندنا. خلي احزر. البارحة اللي اجى صديق وسام وياه. ها. لا تحزن. تمام. اسوار ليرات مصفط، ايش قد وزنه؟ 32 غرام و890، صياغته 6. ايش قد سعر الذهب؟ 820 والصياغه 6000. 5,590,000، 5,590,000 بنات. اسوار ليرات مصفط 5,590,000. طبعا الذهب في صعود، يعني حاليا مثقال 820، احتمال منها الليل يصير 25 اذا مو اكثر. بنات عندكم هذا الاسوار الفرفشه نص CNC تيفاني والنص الثاني سعفه فرفشه 8 غرامات و220. 1,400,000 سعره، 1,400,000 سعره، 1,400,000. هذا الاسوار الفرفشه نص تيفاني ونص سنبله، كلش حلو، 1,400,000 سعره، 1,400,000. عيار الذهب 21، الصياغة 6 فقط. فرفشة اسلامي يوفق الجميع، تسلم. 13 غرام و340، 13 غرام و340، سعره ايش قد؟ 2,270,000. من راح ياخذ اجازه؟ والله منا للشهر الاخ ما ولا واحدة بيكم تاخذ اجازه، اتعارك غير وياكم والله. انتظر عليه بالاسبوع. ابد والله ابد. 13 و340. ليش اليوم ايش قد الغرام ويا الصياغة 170، توصيل موجود. 13 غرام و340، سعر الذهب 820، 2,270,000، 2,270,000. بنات هذا الاسوار الفرفشه 2,000,000. والله بعد اذا واحدة منكم تغيب والله فلا عوض مكانها، والله ابد. عيوني دنيا الاحزان، شنو هالكلام هذا؟ ومخلي لي صورة شايب، حتى عيب، احترم نفسك. ايش قد وزنه؟ ها الاسوار هذا وزنه 42 غرام و380، صياغته 6. ايش قد سعره؟ 7,205,000. حسب الصياغة شنو؟ لا لا، انا حاليا اللي دا عرضه صياغته 6000. محبس الماس لا. بنات هذا الاسوار 42 غرام و380، صياغته 6000، 7,205,000. ملاوي زوج ايش قد السعر؟ عندي ملاوي، شنو من ملاوي؟ كلش حلوات. يعني ملاوي باع هي خليجي design الايطالي. دا شوفوا لي النظافة مال القطعة، راح تكون نص. فيرزاجي ونزله ليرة ونص. شوف قلادة خناقيه ما عندي. اي والله اني دا اخذ اجازه غير اتبخر. انا مشكلة اجازتي مو كم يوم وارجع، لا اتزوج واروح اتبخر. بعد راح يجيبوا لكم وحده هي تسوي لكم بث وتصور. صبركم علي بس خلي اتزوج. والله اذا اتزوج غير تظلون هيك. انا اخذ اجازه، لا اليوم انت، لا انت. بنات ملاوي صياغتكم 6، راح يكون خليجي design ايطالي. خام اني ما اعرض عيوني، تواصلي ويا ال admin، وهي راح تشوفك الموديلات الموجودة. شايف هاي تقول لك انا ويالك علانيين، وياكم علانية، صبروا لي. 34 غرام قطعه، والقطعه الثانية راح يكون وزنها 32 غرام، 32 غرام و270، يعني وزنهم الصافي راح يكون 66. شنو مخطوبه ان شاء الله؟ يعني مبدئيا ايه. بنات ملاوي نزلتهم ليرة صياغتهم 6. فدوى قلبك تسلمين حبيبي. ان شاء الله، لا ان شاء الله انا اجيكم هيك بين فترة وفترة اسوي لكم ترند واختفي. وزنهم اثنيناتهم 66 غرام و270، صياغتهم 6000، 11 مليون و265. ممكن سؤال؟ تفضلي قلبي. 11 مليون و265 هذني بنات الملاوي، نص تومية ونص فيرزاجي. فدوى قلبكم ان شاء الله. خلي يصيب الجميع. سعرهم انت اسمك ان اي قلبي 11 مليون و265، 11 مليون و265 هذني. بس شوفوني النظافة مالتهم، قفلهم عملي، ما بيهم spring، ذهب صافي، design ايطالي، خليجي design ايطالي. اقول لك عبود فدوى قلبكم ان شاء الله. هو يعني هيك؟ فدوى قلبكم. لا وين وين بشار؟ وينك ويجي؟ حلقات اللي بالبث كلهم معزومين، يلا كلكم معزومين. حلقات اني ما اعرض، تواصلوا ويا ال admin راح يشوفك البنية القطعة الموجودة. بنات خلينا نعرف السوالف هاي مال السوار وقلاده، خلينا نروح على التراجي. 5 غرامات و280، ايش قد سعرهم؟ سعرهم راح يكون 900. هذني فيزون صياغتهم 6000، سعرهم 900. وعليكم السلام يا هن وسهلا. بنات سعر التراجي 900، 5 غرامات و280. ايه طبعا يقول لك ها رجال شرقي بعد نقدر نحكي. وتوفرت عندي شو وقت استلم مشروعي. وعليكم السلام. مش قد سعر والاونصه الذهب الوطنية على الدولار؟ سعر الذهب 820، اونصه ما موجودة يمي هسه اونصه. 8 غرامات. الله يسهل لك قلبي وتستلمين مشروعك حتى اشتري ذهب ان شاء الله قلبي، ومن الغرام للكيلو. 8 غرامات و4 سنت، صياغته 6. تراجي ذني اسلاميات بهن فيرزاجي، ومكتوب هنا شنو؟ اتوقع مكتوب فد يعني اسلامي او هيك شيء. بنات سعرهم راح يكون 1,370,000، 1,370,000. غير بيج اي عادي قلبي، غير بيج شوفيهم مو 815، لا حتى ب 800 يبيع لك، بس من تطبين عليه راح يقول لك يا اما المثقال تغير، يا اما راح يقول لك صياغة عالية، يعني هاي اللعبة مالتكم. فعادي تريدين هسه انا ابيع لك 815 واسوي لك اجور 10، يعني انا ارفع منه وانزل منه، كلش طبيعي. بقت يمك انت طبعا بالاخير مخيرة، اذا انت تريدين تشترين على 815 والصياغه مثلا هم شوف ايش قد ياخذون صياغة بالعافية شكو بيها. ممكن سوار مونوكو بسعر مناسب، عندي واحد ثابت 1,370,000. هذني التراجي بوزن 8 غرامات و4 سنت. عيوني هذه مو بتوت، هذه قطعة واحدة ثابت. 7,205,000، 42 غرام و380 بتوت. صب يا قياس محتاجة قلبي. هذا قطعة واحدة بنات، ما بي نابض، سوار واحد بس. شنو سوار يخبل. شقد سعر الذهب اليوم؟ 820 وصياغة 6، يعني الغرام كامل ويا صياغة 170. قولي لخطيبك رجلك خضرة علينا، صعد الذهب شلون بيك بالنيشان؟ لا مو تدرين شنو انا اول ما سويت؟ اول ما اشتغلت هنا خليت يشتري ذهب مستخدم صياغة قليله، ومن عجبني تخم، انا طبعا اشتريته من استاذ وسام، بدلناه فصار فرق عندنا، لان انا مشتريه المثقال من كان نازل، فمن بدلناه وطينا الفرق ما صار اكو ضرر عليه. ليش؟ لانه اشتريت مستخدم صياغته قليله، فاستفاديت انا به. لذلك دائما من وحده تقول لي شلون وذهب في صعود، اقول لها اشتري ذهب مستخدم، من تشوفين قطعه حلوة مثلا نظيفه، لانه عروسه وفال وهيك شيء تقدرين تبدليها يعني. اكو اثنين قالوا راح يجون علي. تمام؟ بالنسبة لي حتى لا حد يطلب. زين، واذا ما جوني؟ لا، اكو واحد هسه تاكد. تمام. جمعين على الشارع. ثوابت كلش حلوات ايطاليات صياغتهم. والله كلش حلو هاي. هواي شنو؟ هذا جيسيكا فقط. جيسيكا؟ صدق حلو هذا. قوايش هذني عندي الصف، اعطيني شو اسمه قياسهم اذا ما صار عليك زحمة عبود. شريت؟ اي اقدر البسه خليه. بس هذني قوايش وزنهم ايش قد؟ وزنهم كم؟ كم؟ 59 غرام و240. 59 غرام و240، قوايش حلوات صياغتهم 6000. منو تريد قوايش صب بنات؟ نطالب وسام هدية زواج. استاذ وسام مسافر راح. كل كتة موجودة عيوني. هذني قوايش صب كلش حلوات صياغتهم 6000 بوزن 59 غرام و240، سعرهم 10,070,000. هلا بيك امي، شلونك؟ المثقال 820. بنات ذني قوايش الله يرزقك خالد. سعرهم 10,070,000، 10,070,000، صياغتهم 6000 بس. منو تريدهم؟ قوايش المثقال 820. منو رادت قوايش هذني؟ اكو قطعة حسبة 75,000 بس، خليني اتاكد. 75,000، اذا 75 مو بس يمنا، يم اي واحد ما راح تلقاها الا في حالة كان الذهب عراقي. الدولار من نتعامل به عيوني. بنات خل اشوفكم قطعة هسه اجتي، بس خل اخذ وزنها. ايش قد وزنها؟ جيسيكا الايطالية 68 غرام و800. فشوفوا لي، خل اقربكم على شيء جمالها. شوفوا لي جمال قطع بنات. جيسيكا ايطالي. بنات بس شوفوا لي هذه القطعة جيسيكا الايطالي. المثقال 820، ايش قد وزنها؟ 68 غرام. مساء العافية. ميدالية صغيرة؟ لا. وزنها 68 غرام و800. هذه ايطالية. اكو عندي خلل. وزنها 68 غرام و800. هذه جيسيكا، طبعا هي شال، هي ما شاء الله قلادة كلش حلوة. 68 غرام و800. ويني؟ منو مسوي خصم؟ ام التراجي؟ 68 غرام و800، صياغته راح تكون 6000، 11,700,000، 11,700,000. تشترون الذهب؟ نشتري فقط داخل المحل. الاسوار ايش قد من فضلك؟ الاسوار لابسته 7,205,000. حظوظ على شنو عيوني؟ يعني قابل ثاني راح البسه. شنو يا حظوظ؟ بدنا نعرض ذهب، هاي امها وهاي ابوها. ها حظوظ وحظوظ ونيالك، اللي يسمعهم يقول هيجي انا خذني واروح بهن للبيت. شركة ويا حازم. شو صدق شركة ويا حازم، يعطيني 50-50. بنات، الجيسيكا 68 غرام و811 مليون و700، صياغتها 6000 فقط. لطيف هاي القلادة، اسوي عرسي والله، مو بس انت مدري انت تسوون عرس، لا، مستقبل عبود يتغير. فدوى قلبكم. الغرام ايش قد سعره صاير؟ 164 بدون صياغه، 164 بدون صياغه، ويا الصياغة 170. بتوت راح تروح تتعارك. هذا بايع حفلة طلع توصيل، ايش فيه؟ تدرون اني اكو ناس هواية تنتقدني، انا هذا الشيء ما يضوجني طبعا. اكيد اللي ينتقدك وهو ما يعرفك وما يثمنك وما معاشرك، طبعا انت لازم تتقبل رايه، لانه بالنهاية كل شخص يشوف المنظور من زاويته. ف okay، انا ما عندي مشكله. انا مرات من القى ناس تحكي وتتجاوز وهيجي ما ازعل، بالعكس، انه okay اتقبل، هاي شو اسوي يعني؟ ضجت وعصبت وصرت عصبية وهاي، وبعدين عادي، okay. فاكو هواي ناس تقول شافه، يعني شافه بروحها وهيك شيء، okay عادي، مو مشكله. بس وقت اللي ناس لا تعاشرني وتعرفني وهيك، لا، تقول لي المنظور اللي انا كنت ماخذ عليك كله صار بالعكس، فهذا الشيء طبعا مو غلط، عادي، تمام. جيناكم على هذا الموضوع من هاي الناحية. الله دز لي شخص تشترون على كم مثقال لو الغرام؟ تقييم، يعني اذا ذهب جديد ونظيف ممكن نشتريه باعلى سعر. هذا الذهب العرض تاخذينه؟ ليش لا عيوني، عندي الحمد لله والشكر. انا الشخص اللي احبه جاب لي ذهب كلش حلو ومرتب وانا قنوعه به. فالله ذبني بشخص الحمد لله والشكر اللي هو هسه خاطبني، يعني الحمد لله شوفني انا فد شيء مميز، وهذا الشيء كلش كلش الحمد لله والشكر عليه. يكفي انه هو يشوفني انه انا شخص مميز، شخص ما يتعوض، فهذا كلش كافي. تعال عبود جيب لي اوزان ذني، انا اريد وزن وزن وجيب لي قياس. شلون راح اكمل البتوت؟ بيش تبيعون المثقال اليوم؟ 820. حلويات ذهب دوم وقلعية طبعا اكيد. دائما هو القانون الجذب يشتغل، انه الفكرة اللي تاخذها ببالك دائما ترجع لك، فدائما خلي ببالك انه الذهب حلو عليك وانه هو راح يجيك، والحمد لله والشكر. عيوني هذه دائما بدايات حلوه. لا، البدايات صح دائما حلوه، بس الشخص اللي تختارينه يعني لازم تختارينه من بعد تجارب، يعني مو مثلا هو ضحك لي وجاب لي ورد وطلعني لازم انا اروح اقول له ايه تعال. لا، انت لازم تجربينه بالمواقف، تجربينه بالمشكله، من تحتاجين شيء، اذا ما وقف لك هو المن؟ تمام. فانا هذا الشخص لا، جربته باكثر من موقف، شفت انه هو قدها وهو اللي طرح موضوع الزواج والحمد لله. اي والله تركوا الذهب والتهوا بالبدايات. الله اللي دا يسالني على هذا السوار، هذا مو، العفو، هذا سوار مو بتوت. اي هاي مو بتوت، هذا سوار واحد ما بي spring، كلش حلو. وزنه ايش قد؟ 42 غرام و308، صياغته 50 غرام 400. صياغته 6000، 7 ملايين و205 الاف، 7 ملايين و205 الاف. هذا كامل وحده. ايش قد؟ 50 غرام 400. و400، تمام. اعطيني اياهم. بنات، بتوت فيرزاتشي ايش قد قياسي يلبسون؟ 78. بنات، بتوت قياس 70، 50 غرام و400 وزنهم، صياغتهم 6000، 8 ملايين و570 الف. وينها اللي تلبس قياس 68، 70؟ وعليكم السلام، فدوى قلبش حياتي، اهلا وسهلا، فدوى قلبش، تسلمين قلبي. سعرهم 8 ملايين و570 ألف، 50 غرام و400، قياسهم 68، 70، قياسهم 68، 70. بتوت 7 ملايين، يا قياس رايدة قلبي؟ 50. ايش قد قلت لي هذني وزنهن؟ 50 غرام وش قد؟ ليش 50؟ 59. 59. 59. 230، 59 غرام و230. هذني القوايش قياس قوم، راح يلبس 64. اكو توت اثنين دبابة اقل وزن قياس 58 او 60، والله ما موجودة عندي حاليا توت الدبابة. بس ترى بيطرف. شوفي البنية على الواتساب، هي راح تشوفك الموديلات الموجودة. بنات، قوايش صب 59 غرام و230، صياغتهم 6، قياسهم راح يكون 64، 10 ملايين و70 الف. شوفوا النظافة مالتهم. اكو واحد يقول هذين قوايش كسر جام، مستحيل. يعني راح يصير صافي. وتوفرت عندي بتوت. ايش قد قياسهم؟ قياسهم 62، 60، 62. هاي المجموعة الثانية. يطلع 120. هذني بنات 60، 62، البتوت صياغتهم 6. 39 غرام و140. من تريد هذني البتوت؟ ايش قد قياسهم؟ 60، 62. شوفوا الوزن، 39 غرام و140، صياغتهم 6000، سعرهم 6 ملايين و655 الف، 6 ملايين و655 الف. هذني البتوت 6 ملايين. ايش قد الصياغه؟ 6000 على الغرام. والله منو زادوا؟ 6 ملايين و655 الف هذني البتوت. خذي لهم screen. قياسهم يصير تبديل، تبديل عادي، تجين هنا للمحل على نفس الصياغه اسوي اياها تبديل. 6 ملايين و655 الف، قياسهم 60، 62، صياغتهم 6000. التبديل يصير فرق 10 بس. طبعا عندي دستة كاملة سادة ومرمل. ايش قد قياسهم؟ قياسهم 66، 66، قياسهم 66، سادة ومرمل. ايش قد ممكن تاخذ من عندهم؟ شلون عيوني؟ ايش قد ممكن تاخذ؟ 11. ايه. ممكن تاخذ 4، ممكن 8. ممكن تاخذين 4، ممكن 8، ممكن 6، صياغتهم 6000. تعال اعطيني وزنهم. اعطيك، ليش ما اعطيك؟ تسلم. اللي لابسته راح يكون سعره 7,205,000. هذا سوار، سوار بدون spring. 62 غرام 170. 62 غرام و170. مكانكم وين؟ عنواننا بغداد، البنوك، سوق الميثاق، باسم مجوهرات وسام. عيوني، ساده ومرمل. بالنسبه للقياس ممكن 7 تاخذين، يلبسون قياس 66، 66. هذني ساده ومرمل. شوفوا لي الجمال مال القطعه بنات، والله نظيفه، ما تقولين هذه كسر جام. 62 غرام و170، صياغتهم 6000، 10 ملايين و570 الف. الشال اللي لابسته هذه جيسيكا، جيسيكا الإيطالية. وعليكم السلام. 10,570,000، بس شنو؟ 11 قطعة كاملة سادة ومرمل. اللي لابستها بوزن 68 غرام و800، إيطالية، صياغتها 6000، 11 مليون، 11 مليون و700. هذه 11 مليون و700، بس قطعة تحفة، صدق تحفة. يلا ملاوي برم، من تريد ملاوي برم design الحديث؟ قطعة وزنها 18 غرام و850، والقطعة الثانية راح يكون وزنها 18 غرام و970، يعني وزنهم 37 غرام و820. الحلو بيها انه تقدرين تكبرين وتصغرين على حسب قياس الايد، ممكن تتكبر ممكن تصغر. النقشة مالتها الليرة بنات كلش حلوة، صياغتهم 6000، قطعتين 37 غرام و820، 37 غرام. أنا بس دا أشوفكم هسه مبدئيا ال design بقفلين، 37 غرام و820، صياغتهم 6000. 6000، 6 ملايين و430. اليوم صاعد، اي صاعد وراح يصعد بعد. حاليا انا اول ما بلشت بث كان 815، حاليا 820. سوار متحرك بناتي نازك، يعني حسبة ايش قد رايده؟ 6 ملايين و430 اثنيناتهم. تراجي سنسال، شلون يعني سنسال؟ شلون design اللي انت رايدته؟ اللي تريد سوار متحرك، حسبة ايش قد رايده؟ 810. الله يسمع منكم، 810 مثقال. الشاشة صاعدة. تراجي طوال، عندي هذني وعندي هذني، شوفيني واختار. لا قلبي، مو انا عندي اكثر من وزن، اطلع لك قطعة سعرها 2 مليون فتقولي لي لا. هذني تراجي طوال، صياغتهم 6000، قطع ايطالية. اسوار سعر 3 ملايين، فدوة، 3 ملايين. تريدينه متحرك لو ثابت؟ تريدينه متحرك لو ثابت؟ متحرك جوا المليون. لا عيني، اريد بيهن زناجيل. لا والله ما عندي، عندي هذه. تريدين هذه؟ اذا ما حبيتي هذه فاني ما عندي غير الموديل. فوتي على ال admin يشوفك الموديلات الموجوده، لان عندنا بعد ديزاينات هوايه. القلاده اللي لابستها 11 مليون و700، جيسكا الايطاليه، وزنها 68 غرام و800، صياغتها فقط 6000. اللي تريد جوا المليون، هسه راح اشوف الموديلات الموجوده. لا تدللين قلبي. منو هنا؟ ماشي. من هذا كذا 7 6 8، ولا خلينا نرجع. اللي تريد ب3 ملايين، عندي هذا الرولكس 14 و600، هذا 2,485,000، رولكس الإيطالي، وزنه 14 غرام و600، يرهم نسائي رجالي بنفس الوقت، صياغته 6000. الرولكس بنات سعره 2,485,000، 2,485,000 هذا الرولكس. زين، اللي رادت أوزان خفيفة، هذا فرفشة، ايش قد وزنه؟ 4 غرامات و980. ايش قد سعره؟ 850,000، سعره 850,000. هذا السوار الناعم. أريد محبس أو قلادة ناعمة على قد 800، على قد 800. والله ما أتوقع موجودة عندي. ما عندك؟ وعليكم السلام. سعر المثقال 820. هذا الاسوار الناعم 850,000. قلادة بربع دينار؟ لا والله لو موجودة أنا ما بقيها. 780. أما بالنسبة 780، لا مفيش. اللي تريد سوار 1,220,000، عندي هذني، واحد فرفشة والثاني سادة متحرك، صياغتهم 6. بالعافية على اللي تاخذهم، لأنه الذهب في حالة صعود. اثنيناتهم نفس الوزن، 7 غرامات و180، 1,220,000. اللي غادت ب3 ملايين، شباحيات ما عندي والله، كلش اعتذر. 19 غرام و790، 3,365,000. ما عندكم قلادة حق 300؟ موجودة ناعمة. منو يجيب لي من هناك؟ قلبي فوتي على الواتساب، البنية راح تدز لي صورهم. قولي اريد قلادة حق 300، تجي هي مقطوعة كاملة. بنات، ايش قد المثقال اليوم؟ 820. هذا سوار كارتير متحرك، سعره 3,365,000. شوفينه، مو موجودة يم عيوني. فوتي على الواتساب، البنية راح اشوفك اياه. السوار اللي لابسته 42 غرام و380، 7,205,000. لا مو بدون، هو اجوره صياغته تختلف. يعني المثقال كامل ويا الصياغة 850، هو ايش باقي؟ راح يوصل 850. الذهب اليوم صاعد، اي صاعد وراح يصعد بعد. بنات توينات ما بيهن spring، شوفوا لي جمالهم بنات، كلش حلوات، design الايطالي، عمليات تقدرين تلبسين على مدار 24 ساعة. ايش قد صياغتهم؟ فقط 6000. ذني بنات قطع ايطالية، شوفوا لي جمال مالتهم. لا مو سهل الكلام اكيد، بس اكو ناس مثلا عندها ذهب ضامتها تريد تبدلها بحديث، عندها فلوس ضامتها تريد تخليها بالذهب، شكو بيها؟ سوار حق 500، لا ما عندي. بنات ثوابت ما بيهن spring، حلوة، صياغتهم 6000، وزنهم 32 غرام و8 سنت، سعرهم 5,455,000، 5,455,000، صياغتهم 6000 القطعتين. قلادات ناعمة، القلادة اللي لابستها 11,700,000، وزنها 68 غرام و800، الجسكة الإيطالية هذه. بنات شو وقت ينزل الذهب؟ والله هو كأنه في صعود مو نزول. قلادة بقد 500 ما عندي والله، فوت على الواتساب. بنات ثوابت صياغتهم 6000، سعرهم 5,455,000. اسوار ابو الليرة عندي المصفط، بس هذا المصفط مو فرفشه. والله ان شاء الله ينزل، ليش لا؟ والله احنا نتمنى ينزل، ليش يعني هو الموضوع سهل من تقعد تشتري ذهب والفلوس اللي عندك كلها، وعليكم السلام، كلها تخليها بالذهب لانه هو في صعود. 32 غرام و890، صياغته 6000، 5,590,000. امها تقول لي 20 مثقال، تقول 20 مثقال بدون صياغة لو ويا صياغة. شوف عيوني، مبدئيا تقدر تاخذ ذهب مستخدم صياغته قليله، يصعد ينزل، انت عندك رصيد، تروح وياها للصايغ تختار لك هي قطعه بدلها، انت عندك فلوس اللي هي الذهب. اكو انعم منه؟ لا والله قلبي، اصلا ماكو، بس هو هذا لانه كلهن انباعن. عندي هيجي ناعم، هو اسلامي. لا لا مو تبيع كليته، قول يا الله عمي اذا تريد تتزوج تعال هنا، انا اشوف لك تخم سعره مناسب، بس انت قول لي امكانيتك ايش قد وسهلة. 6 غرامات 780، سعره 1,155,000، بس هذا الموجود عندي 1,155,000. هذا متحرك اسلامي ليرة، 6 غرامات 780، 1,155,000. حاليا راح اختم وياكم البث، ان شاء الله باكر راح اكون وياكم بث جديد. اللي لحق يتابعنا بالعافية القطعة اللي اخذها ان شاء الله باكر ينزل ان شاء الله. ايش قد سعر المثقال؟ المثقال اليوم 820. هذا اللي بيدي بنات ما بي spring، ذهب صافي كلش حلو. هذه الضخامة كلها السعر 7,205,000، بوزن 42 غرام، 42 غرام و380. كلش حلو هذا بنات، قطعه ايطالية، قفله بقفلين من هنا، صياغته 6000. اما بالنسبة للجسكه اللي انا لابستها بوزن 68 غرام و800، هذه الجسكه الايطالية بها فيرزاجي، صياغتها 6000. ايش قد وزنها؟ 68 و800، 11,700,000، صياغتها ايش قد؟ 6000. شوفوا لي النظافة مال الذهب، شوفوا لي النظافة واللمعه مالته، الذهب كله عيار 21. تتوفر عندنا خدمة توصيل كافة محافظات بغداد، واللي حاب يزورنا عنواننا بغداد البنوك سوق الميثاق باسم مجوهرات وسام. مع السلامة.